وهانتوما البنات، من بعد ما طابوا ليا راه كيتحيدوا بكل سهوله. هانتوما شفتوا، راه ما كيلصقوش نهائيا. هانتوما كاملين كيتحيدوا بكل سهوله، يعني واخا les moules ما ديرولهمش الزيت راه ما تيلصقوش. صافي، هانتوما راه هادشي مازال سخون. صافي، وندوز نكمل العجينة اللي باقا عندي. وهانتوما البنات، هذا هو الشكل النهائي ديال les quiches ديالنا. شوفوا كيفاش كيجيو، ما شاء الله، خفافين روعه. كنتمنى انكم تجربوهم البنات وما تبخلوش عليا ب les likes وال partage. وبالنسبة للحشوه غنشاركها معكم ان شاء الله، واحد الحشوه اللي كتجي بنينه بزاف ورائعة وسهلة للتحضير. وانا نقول لكم بالصحة والراحه، فيديو جديد، وصفه جديده، ومع السلامه.